مرحبا بكم في الحلقة الثانية من بودكاست صحيح مسلم. نتناول اليوم حديثا جامعا لأصول الدين، وهو حديث جبريل عليه السلام. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما بارزا للناس، فأتاه رجل فقال: يا رسول الله، ما الإيمان؟ قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه ورسله وتؤمن بالبعث. ثم سأله عن الإسلام فقال: أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان. ثم سأله عن الإحسان فقال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. في النهاية أخبرهم النبي أن هذا جبريل جاء ليعلم الناس دينهم. ديننا واضح وشامل، يبدأ بالأركان الظاهرة وينتهي بمراقبة الله في السر والعلن.